السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة، الأخوات، المشاهدين، المشاهدات، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم واحد الخرجة اللي كنا صراحة درناها في شعبان، الاخر ديال شعبان، ومع جا رمضان ما بقيتش حطيت هذا الفيديو. مشينا عائلة راجلي ووليداتي وعيطوا علينا، مشينا خارج على المدينة، ضلينا مفوجين، شادين واحد الدار في ال campo كما يقولوا في الفلاحة خارج على ال village، وعيطوا علينا. ايوا ما قدرتش انا نمشي بيدي خاويين، صايبت شوية الحلوى، طبسيل الحلوى، صايبت هاد الكيكه ودرت الترموس ديال القهوة ومشينا. هما صناهم صراحة مطيبين الغدا تما، دايرين كل خير، دايرين الكسكسو، الوليدات لعبوا، داز داكشي كلشي زوين. المهم ديت معايا هاد الكيكه كيف ما كتشوفوا، ديتها في يديا. راكم عارفين ضروري ما نديوش حاجة في يدينا من الصواب، ضروري شي حاجة في يدينا باش عاونا بها ال goûter. ايوا لعبوا الوليدات وداز النهار زوين الصراحة، واخا كان الصراحة الوقت خاصة الشتاء باش يكون الربيع ويكون الطبيعة زوينة اكثر، ولكن واخا هكاك داز واحد النهار اللي جد رائع. راك عارفه كبروا بينا وعرضوا علينا ومشينا تجمعنا معاهم، حنايا وصلنا عندهم. ها انتم كما كتشوفوا الاتساع تبارك الله، والجو كان الجو ديك الساعة مازال جو بارد، فرشين تحت الشجرة، دايرين لهم ديك الدواحه الزعلوله ولا شنو يقول لك ولا شنو يقول لها. لعبوا الدراري الكره، انتم كما كتشوفوا الوليدات كيلعبوا الكره. هذه هي الدار، فيها هاد ال cheminée، الدار كبيرة صافي. نتوما كما تشوفوا دايرين واحد الدجيجات هنا، الدراري بغا يحماقوا على الدجاج. راكم عارفين ولاد اوروبا ما كيبقاوش يشوفوا لا الدجاج لا غير الا ما شافوه هكا في شي بلاصة اللي سميتو. دايرين هاد الدجيجات هكا كيديو لهم الخبز، ايوا لعبوا معاهم الدراري وعطاوهم الخبز، عطاوهم الماء، بغاو يقتلوهم. ايوا انتم كما كتشوفوا هاد الاجواء صراحة دوزنا نهار جد رائع. راكم عارفين الديور ديال المدينة كتكوني مضغوطه، ما كتلقايش تاخدي راحتك بحال العروبية. هنايا جيت لقيتهم تبارك الله دايرين الكسكسو، جايبين البوطه، جايبين كل شيء. ايوا الصراحة دايرين الكسكسو، جا داك الشيء جا رائع، والفلفله الحارة جالسة ما عليا ما بيا، قالت لي نوضي جي تصوري. كنت انا ناوية غنصور غير الدراري كيلعبوا، صورت هاد الكيكه اللي كنت شاركتها معكم باش مديت في يديا صافي. حتى قالت لي نوضي صوري نيت مرت عم راجلي وبنته الله يخلف عليهم. درنا كسكسو كلينا الصراحة جا واعر. وراكم عارفين ملي كتكوني في الطبيعة وتكوني خارج الدار، والكسكسو تا هو ملي كيكون مطيبو شي حد ماشي ملي كتكوني مطيبه انت، سبحان الله كتكوني كتاكلي. جا الصراحة جا لذيذ، الله يعطيهم الصحة. ايوا كلينا، يلا جمعنا الطبلة. جا عم راجلي قال لهم وفين ديروا لنا المسمن، باقي حنا كاع ما جمعناش المواعن ديال الغدا. ها انتم كما كتشوفوا جا كيشهي تبارك الله، جا تقولي الخضرة ديال المغرب، وراه هي كلشي غير ديال هنا. ولكن الصراحة الله يعطيهم الصحة على هاد القصريه، داز نهار غزال. كملنا نضنا انا وبنت عم راجلي، قالت كاجي نديروا المسمن، قلت لها زيدي نتعاونوا. ها حنا مشينا عجلنا ثاني، كنت ناسيه كاع ما غنصورش، حتى قالت لك نصوروا، قلت لها زيد نصوروا دابا. وكملنا عجلنا ودرنا لوينه الملوي ودرنا المربع. ايوا ها انتم كيف ما كتشوفوا شاركنا معكم هاد الخرجه، داز الصراحة في شعبان دازت زوينة، الوليدات فوجوا ولعبوا. ايوا عجبناهم، دوشنا ليهم صافي وطاحوا كاو. يعني راكم عارفين الوليدات كيبغيو غير اللعب والكره والاتساع. ها انتم راه جايبين معنا المقله وجايبين الزيت والدقيق وكل شيء. كملنا المسمن ديالنا، شربنا القهوة ديالنا قدام باب. ما شاركتش معكم الطبلة حيت ما خرجتش انا، كانوا déjà تياكلوا الرجالة. وملي كملنا قلت راه نديرو دويره، خرجنا درنا بهاديك في ديك البلاصة، في داك السور داير به السلك، وشاركت معكم الاجواء ديال تما جناب الدار. وصراحة كون كانت زعما الشتا نيت صبات هاد العام تبارك الله يكون الجو غزال، ولكن دابا نيت نشارك معكم شي خرجه ان شاء الله. دابا عندنا تبارك الله الخوخ، المشماش، الشيديه، الفلاحة، داكشي رائع. مرسي راه معروفة تبارك الله بهذا الشيء. ايوا خرجت درت دوره، من هنا نتمشى، من هنا نسرح رجليا، والدراري كيلعبوا الكره، والجو كانت واحد الشمس في العشية. هانتوما كيف ما كتشوفوا الاجواء ديال غروب الشمس، كان الجو زوين، اتساع فين يلعبوا الوليدات اللي زعما صراحة اللي ساكنوا عنده الضيق يشوف بحال هكايا شي campo بحال هكا. الناس اللي ساكنين في اوروبا ميكريه ولا يشوف شي حد يعطيه ليه ولا تيشري، راه ولاو رخاصين صراحة. باقي نشارك معكم واحد عندنا حنا واحد ال campo ولكن غير صغيور، وصاحب راجلي عاطيه ليه سبليونيت. حنا غرسنا فيه شوية بطاطا وسميتو. دابا نشارك معكم شوية القزبر، كل حاجة منها شوية شوية. ايوا واش غادي نديرو، الحمد لله ضروري. المهم كتخلقي شوية الدوري وهادي. المهم هانتوما كما كتشوفوا الدار هنايا كبيرة، هي ماشي زعما مفرشه ولا شي حاجة، غير المهم هي كيجيبنا كيقضيو فيها وزوينه، كيفوج فيها بنادم. كان بغيتي تشوي، بغيتي تخرجي الوليدات طيبي فيها، يضلوا الدراري يلعبوا يصبنوا، كاين اتساع تبارك الله كبير، والدعوة مشمش كلشي تما. الا بغيتي تشمشي فراش اي حاجة، الجو فيها غزال صافي. جلسنا تما قيالين 3 الطوموبيلات تبارك الله حتى العشية، ودنا علينا المغرب وحنايا راجعين للدار. ها انتم كما كتشوفوا كاين الزيتون تبارك الله، والاجواء جد رائعة جد رائعه. وفوجوا الوليدات، راه مخليتهم انايا هزيت التليفون وقلت نمشي نشارك هاد الاجواء اللي زوينه. كتحسب راسك بحال مشيتي لشي عروبيه ديال المغرب كتفوجي الصراحه. ايوا ديال الدنيا ضروري بنادم كيفوج. ها انتم كيف ما كتشوفوا دابا الدراري قاطعين الحس تما، دايرين هذيك البلاصة على ديك الشجرات الكبار، دايرين زعلوله كبيرة، دايرين زعلوله كبيرة ديك الدواحه، وكضالين الدراري كيلعبوا. صافي سالينا وشدينا الطريق حنا راجعين، وغنخليكم مع الطريق حتى من ال village اللي كانوا فيه عائلة راجلي حتى ال village اللي كاينه فيه انايا، من السياسة حتى الابران اللي عارف المرسيه راه عارفه. وتبارك الله كانت الاجواء جد رائعه، ونخليكم مع الفيديو حتى النهاية. وما تنساوش like وما تنساوش اشتراك الفيديو مع الاهل والاحباب باش يوصلكم دائما الجديد، باش دائما يكون عندنا ان شاء الله الفيديوهات اخرين جدادين تشجعونا. شكرا لكم، ما تنساوش الاشتراك، واللي شافت فيديو ما تنساش like، ضروري من like البنات. شكرا لكم، يعني لا بغيتو فضلا منكم، ماشي الامر ماشي مامورين، ولكن من الفضل ديالكم سبحانه وتعالى باش كنزيدوا القدام. وشكرا لكم، كنتمنى لكم ان شاء الله نهار مبروك، وشكرا لكم والى اللقاء، ونخليكم مع الفيديو. خليك ليا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وخليك ليا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاقنا عجبني فيه رزنا، طيبة القلب ولحننا شكون بحالي انا. وانا وملاقنا عجبني فيه رزنا، طيبة القلب ولحننا شكون بحالي انا. خليك ليا غزالي ونطير معاك العلالي، ما خلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وخليك ليا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. فهمني حاسس بيا عارفني تايق فيا، لا غضبت يخاف عليا وبالو مشطون. وانا وملاقنا عجبني فيه الرزانة، طيبة القلب ولحننا شكون في حالي انا. وانا وملاقنا عجبني فيه الرزانة، طيبة القلب ولحننا شكون في حالي انا. خليك ليا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وخليك ليا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاقنا عجبني فيه رزنا، طيبة القلب ولحننا شكون بحالي انا. وانا وملاقنا عجبني فيه رزنا، طيبة القلب ولحننا شكون بحالي انا. خليك ليا غزالي ونطير معاك العلالي، ما خلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وخليك ليا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما نخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. فهمني حاسس بيا عارفني تايق فيا، لا غضبت يخاف عليا وبالو مشطون. وانا.